السلام عليكم، شوبير DZ كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جينا نتكلموا على القائمة. القائمة كما يقول لك حنا رانا هدرنا عليها ورانا شفنا لاعبين اللي ما يستاهلوش باش تعيط لهم، لاعبين تاع بارادو. كاين بارادو بارادو بارادو، لاعبين هادو اللي فاشلين، مدرسه فاشله، ماشي مدرسه، فريق فاشل. خاطش علاه ما هذه هذا يقول لك académie، académie ما خرجت والو. normalement académie مخرجه لعابه، حنا هذه اكاديمية ما شفناش خرج. يقول لك بن سبعيني باع، بن سبعيني وباع من بن سبعيني راح داوه la Belgique، la Belgique دخلهم فرنسا. كثر خير les managers. بن سبعيني داوه غريان صغير باش يقول لك بن سبعيني ما لعبش هنايا senior وطلع بارادو ودا معاها les coupes باش بانو. راه بن سبعيني داوه طفل صغير، داوه راح ما كان ما دخله في بن سبعيني. بن سبعيني جا دار licence وراح، la licence اجازه تاع فريق وراح، ما قعدش في الاخرى. لو كان جات بارادو فريق ويكون ومكون ومشي حقارة وكلش تاع اللعاب تاع غيليزان اللي كانوا في اسبانيا، كو كان غادي كو ما هربش. راح وين راه ذاك اللاعب؟ على ما يزيدوش يتكلموا عليه، على قطعوا عليه الحس. ونتمناو ان شاء الله بربي هذا الصحافة اللي كانوا النقاد، صحافة بوحنيكه، بالشيخ، ماجر، شعيب، بزاف، قاسي سعيد، جماعة هذوك كاع، نتمناو ان شاء الله بربي يقابلونا في التلفزيون ويديروا لنا تحاليل على القائمة تاع الفريق الوطني الجزائري. علاش نشوفهم يديروا بطوله انطلقت؟ علاش ما بالشيخ بوحنيك هذو وين؟ علاش يديروا تاع les Européens؟ ça y est بدات ال championnat تاع الجزائر بدات، وين راهم هذو؟ هم زار يعيطوا لهم على السرعة، وبالشيخ مناربي وماجر مناربي، بوحنيكه بيقلع سروالو، بالشيخ بيقلع قمشتو، الاخر ناسي شعره مشعطط. هم مالكم؟ علاش كنتو كيما باش كنتو تقولوا حنايا نكشفوا الحقيقة؟ الحقيقة تكشفوها غادي تكشفوها غير اللي ينساكم ما يعطيكمش الحليب يعطيكم ترضعوا، اللي ما يعطيكمش ترضعوا برك اللي تنساوه اللي تطيحوا عليه، واللي عاطيكم ترضعوا ما تحوسوش عليه. ياه اللي عاطيكم ترضعوا تحوسوش عليه، بصح اللي قاطع عليكم الحليب ما كان لا رضيع لا والو طايحين عليه وتحيس. صحيح نعقل بوحنيكه تاع 2017 نهار اللي داروا القائمة جا بلا حمير، الحمير نساه، جا وجهو كحل بلا حمير، عيا ال projecteur يضرب فيه والحمير mais ما كاش الحمير كلي ما كان والو. ها هو ها نتمناو ان شاء الله بربي. حنا شنو نتمناو؟ قلنا لكم وصلنا المحليين وإلا صرنا المحترفين بزاف السهب، وإلا صرنا المحلي قلت لكم إلا صرتوا المحليين نتوما شوفوا. أنا دوك ما نهدرش، أنا من بعد غادي نهدر مور partie، مور deux parties نهدر. نتوما شوفوا القائمة، حسبوا شحال كاين من المحلي وشحال كاين من المحترف، وانتوما تعرف، نتوما تعرف. حنا من بعد نهدر، انا تكاليفي الجزائر غادي نهدر، éliminer الجزائر غادي نهدر، غادي نعرف روحي غادي نهدر، راني عارف. انا عطيتكم لمحت لكم، قلت لكم الا صرتوا اللاعب المحلي هاشتا كاين، صرتوا المحترف هاشتا كاين. ها الفيديو تاع البارح هدرت عليهم انايا، القائمة هذه اللي داروا فيها ال retard. وصلنا رئيس الاتحادية الجزائرية الغير الشرعي وهو زطشي، شفناه كيفاش ولا ينتقد في روحه بزاف. في الاذاعة العمومية هدر هدره، في تاع الهداف هدر هدره، في تاع النهار هدر هدره. تسمى علاه يقول تقول علاه يقول لك اودي وفوتوه ثلاث خطرات عن قاضي البحث يشوفوك لا تكذب ولا ما تكذبش. اما لا، لقد حكمت عليك المحكمة بالكذب، حكمت عليك المحكمة بالكذب. خسرت معاك 3 سوايع انايا على بالك من حياتي، 3 سوايع خسرتها معاك اليوم العشية. نشوفك شهدت في القناة تاع العمومية وشهدت في الهداف وشهدت في ذيك وقيله تاع الشروق ولا النهار، ثلاثة فت على ثلاثة تحقيق بحث، صدتك تكذب وانت وراك فاشل وراك خسرت. ونتمناو ان شاء الله بربي هذه القائمة. تجيب لنا حاجة شابه، تجيب لنا victoire، victoire علامنا و victoire بلادنا، ماشي victoire كم انتوما، ماشي victoire ماجر، ماشي victoire اي واحد، victoire ال drapeau تاع الجزائر، victoire هذا ال drapeau هذا. هذه هي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وكاع ولاد الجزائر وين ما كان، ربي يحفظكم وتحيا الجزائر.